السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. المهم ان شاء الله اليوم نحاول نخدم معكم ونشرح لكم هاد التالي ديال كونطابيليتي جينيرال ديال مسيو محمدي اس 1. المهم هنايا غادي نحاولوا اننا نخدموا في نفس الوقت، اننا نشوفوا يعني ليكزارسيس والكوريجيو ميم طون، حيت ليسونسيال هو اننا نفهموا منين جا هادشي، ومن بعد نتوما تقدروا انكم تخدموا اي اكزارسيس لراسكم. المهم غادي نبداو بهاد ليكزارسيس هذا ديال قالك exercice 1. Le compte rendu d'un étudiant qui a effectué un stage dans une agence de voyage présente sa première journée comme suite. Le responsable de l'agence, monsieur X, ou la mère X, m'a accueilli. هذا دابا واحد ستاجير اللي مشى لواحد لاجونس دو فواياج. هنايا كيحكي لينا شنو صرا بحال هكا الكونط روندي ديالو داكشي اللي دار في النهار. قالك le responsable de l'agence mère X m'a accueilli et m'a fait visiter les bureaux. Le bureau de la secrétaire qui saisit de courrier à envoyer à l'entreprise X. هنا غنقراو هي en même temps غادي نشوفوا لو كونط روندي. عندنا واحد ليتيديون ريسبونسابل دو لاجونس ميسيو اكس. هنا فين غادي شوفوا هنا الطابلو اللي عطاونا بعدا كاين شنو المطلوب منا. قالك بلاسي تو لي بارتنير اي لانترلوكوتور دون لو طابلو سيتشي. هاد الطابلو هو اللي عاطينه هنايا دابا. هذا هو باردون، هذا هو فيه اللي فيه الكليون هو اللي كنقدموا له الخدمه ديالنا، كنبيعوا له. الفورنيسور هو المورد ديالنا اللي كيعطينا داكشي اللي كنعطيو الكليون، اولا كناخذوا عليه ماتيريال بروميير ولا السلعه المارشونديز. ولا المهم الفورنيسور هو اللي كنشريو عليه والكليون هو اللي كنبيعوا له. البيرسونيل هما لي بيرسون اللي خدامين عندنا، لي زورغانيزم سوسيو، منظمات اجتماعيه ولا هكذا اللي كنتعاملوا معاهم. ليتا او لادمينستراسيون يعني هنا الادارات العموميه نتاع الدوله. لي زيتابليسمون فينانسيي هما المؤسسات الماليه بحال لي بنك اكسيتيرا. دونك هنايا غادي نقسموا كل واحد غادي نديرو في الاخر ديالو. انا غيكون يعني الاول الكونطابيليتي غير باش بحال هكا لا باز وصافي. هاد الاكزرسيس هذا دونك عندنا هنا ميسيو اكس فاش غادي ندخلو هنا راه ريسبونسابل دونك بيرسونيل. ميسيو اكس بيرسونيل قالك ما اكيي. المهم هنا كي اسيسي دان كورير. وعندنا هذا البيرو دو سكرتير نورمالمون سكرتير هو تاهي ما سكرتير. وعندنا كوري envoyé à l'entreprise X qui saisit de courrier à envoyer à l'entreprise X pour lui confirmer la réservation des billets d'avion. Donc l'entreprise X شنو غادي تكون كليون، حيت هنا غنصيفطوا لها واحد لي بيي، واحد كوري تاع لي بيي. دونك l'entreprise X هي داخله عندنا في الكليون pour lui confirmer la réservation d'un billet et équipé. يعني هاد البيرو تاع لا سكرتير ايكيبي دان بي سي ديل. دونك عندنا هنا كانوا دار لنا عطينا واحد الفورنيتور دو بيرو ولا يعني موبيلي دو بيرو ولا شي حاجه كون حطينا هنا البيسي. ولكن هنايا راه عطينا غير الفورنيتور يعني دال نقدروا نقدروا. المهم هو هنا راه حاسبها حيت انا كنشوفوا الكراجي ديال البروف راه حاسبها مع لي فورنيسور يعني ديك الموردين ديالنا. دونك حنا هي ديال هاد الشركه هذه كناخذوا عندها لي بيسي وكناخذوا عندها كلشي كنتعاملوا معها. انا ماشي بالضروره بالخطات كنتعاملوا مع ديال ديريكت، نقدروا انا نتعاملوا مثلا ناخذوا هذا من اسواق السلام ولا ناخذوها من عند شي فورنيسور اخر. هنا كيكون الفورنيسور داك لا بيرسون اللي خدينا من عنده ماشي ديال. ولكن هنا الا كنا كناخذوا من عند ديال ديريكت ولا من عند اش بي ولا مهم كناخذوا هنا ديال حنا حاسبنا فورنيسور. ainsi qu'un imprimante Canon. Donc l'imprimante راه هنايا كانت هي كما نفس البرانسيب. on mérite accrocher un planisphère de Air Maroc. يعني هنايا عندنا واحد كان هنايا قصدوا بها خريطه نورمالمون يعني اير ماروك. هنا كيبدل لنا باننا كان الفورنيسور اللي كنتعاملوا معاه اير ماروك. يعني هذه بلان سفير ولكن فيها كنظن على ما كيقصدونا اير ماروك فيها واحد لو لوغو ديال اير ماروك. دونك خريطه فيها اللوغو ديال اير ماروك يعني الاير ماروك راه من لي فورنيسور ديالنا. فوالا اير ماروك. و سيرفيس كونطابل لاجون ايغريك. يعني عندنا هنايا سيرفيس كونطابل شكون خدام في السيرفيس كونطابل لاجون ايغريك. دونك هو راه بيرسونيل responsable rédigé d'une déclaration de TVA qu'elle fait
لي envoyé à la subdivision des impôts. وشنو عندنا هنايا لي زامبو يعني المديريه نتاع الضرائب والاخر لي زامبو يعني كوم ادمينستراسيون فيسكال ولا يعني ادمينستراسيون دو ليتا. قال لك accompagné d'un chèque de la banque populaire. هنا يعني مع من كنتعاملوا organisation financière la banque populaire d'un montant de 30 dirhams à un autre employé. يعني عندنا واحد l'autre employé Z غادي نزيدو هنايا employé Z était occupé à remplir les documents de la CNSS organismes sociaux la CNSS يقدر يكون لا كيس دو روتري ولا المهم اي حاجه بحال هكا. لا مهم هذه داخله في les organismes sociaux. À côté le responsable commercial C راه عندنا واحد البيرسونيل اخر C répondit aux questions de Madame B. Madame B, c'est un client, donc client B. À propos des prix et conditions de vol. يقدر هنا يقول لك ريبوندي لواحد لي كيسيون ولكن ما تقدرش تكون هاد مدام بي تقدر تكون فورنيسور او واحد الكوميرسيال عنده واحد الفورنيسور ديالو باش غادي نعرفوا بانه كليون. قال لك ابروبو دي بري دو كونديسيون دو فول يعني راه كتهضر لها على لي كونديسيون تاع لو فول يعني هي اللي غتاخذ لو فول دونك سي ان كليون. يعني خصنا نكملوا القرايه ديالنا تاع l'opération اللي عندنا باش نعرفوا واش كليون ولا فورنيسور ولا شنو عندنا. ensuite il a envoyé un fax لوكاكار ومهم هاد لوكاكار عاوتاني حتى هي قال لك هي لوكاسيون دو فواتور يعني فورنيسور كنتعاملوا معاه هو اللي كيعطينا لي فواتور كنكريوهم من عنده دونك لوكاكار سي ان فورنيسور pour réserver un véhicule à un client. Là, après l'après-midi on a m'apprêtant à quitter l'hélico on m'a confié la mission de déposer de courrier au poste contenant des chèques au nom de Maroc Télécom, l'ONU, la dégradation du tourisme. المهم هادو بلي ما بلاصاهم ما ادمينستراسيون فيسك ما عرفتش علاش ما اعتبرش يعني لوينو ماروك تيليكوم دي فورنيسور. المهم ما عرفتش هادو معليش ما معتبرين دي فورنيسور. المهم راهم داخلين في الادمينستراسيون وليتا هادو ما فهمتهمش علاش. صافي انايا كملنا ليكزارسيس الاول غادي ندير كل شاك اكزارسيس في الاخر ديالو بوحدو. عندنا ليكزارسيس 2 غادي نديروه في فيديو بوحدو هكذا حيت لما صراحه انا عندي كيكون عندي مشكل ديسباس وصافي انا نوصل لنص الفيديو يتقطع غنخلي كل فيديو بوحدو. نتمنى ان شاء الله ان الحد الان هنا يكون مفهوم. يلا نتلاقاو في فيديو جاي.